السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كيضليطوا وليدات لاباس؟ كي دايرين مع هاد الحراره؟ نتمنى يا ربي تكونوا باحسن حال وتكونوا بصحه جيده. اليوم ان شاء الله غنقدم لكم واحد الصابون ديال الماكينه اوتوماتيك والماكينه العاديه، اقتصادي جدا جدا، غير بصابونه وحده. هانتوما الصابونه ديال الكف اللي كتكون بالنكهه ديال الحامض، كيخرج لنا 5 لتر ديال الصابون نصب سائل اللي نصبنوا فيه بالماكينه اوتوماتيك وبالماكينه العاديه. دابا غنبداو بالصابونه ومن بعد غنوريكم المكونات الاخرين اللي غادي نزيدو عليهم. بسم الله على بركه الله. غنشدوا الصابونه غنحكوها في هاد الحكاكه، هاد غير كتحك لينا، وحكوها في اي حكاكه، المهم غير تحك الصابونه. صدقوني البنات راه كيجي غزال هاد الصابون، اقتصادي بزاف بزاف، سيرتو الماكينه الاوتوماتيك. عرفتوا الصابون ديال الماكينه الاوتوماتيك تيكون شويه الثمن ديالو غالي شويه، هذا كيصح عندنا اقتصادي. و5 يترو اللي كيعطيونا نصبنوا فيه بالماكينه العاديه وفي الماكينه اوتوماتيك، وزوين بزاف وتيعطي واحد الرائحه رائعه وزوينه. نتمنى انه يعجبكم. ها هو البنات الصابونه ديالي مني حكيتها كتجي على هذا الشكل. دابا غادي نزيد عليها 2 لتر ديال الماء تكون طايبه خارجه لها السبوله، غنكبها كلها في هذه الصابونه. انا راه عندي هنا في المقراج 2 لتر عبرتها، تكون هانتوما كتشوفوا راه سبولتها خارجه. هانتوما كلها. اسمحوا لي البنات نجيب باش نحرك. هانتوما غنبدا كنحرك بشوي بشوي حيت راه طايب كيشتو معايا. تيتجانس ليا الصابون، يبقى كيولي كيذوب مع داك الماء. وغادي نخليها البنات ليله كامله، غندير ليه الفيلم اليمونتير ونخليه ليله كامله، ومن بعد ان شاء الله الغد ليه الصباح راه غادي نكملوا معكم ونجيب المكونات الاخرين اللي بغيت نزيد، اللي بغيت نضيف عليه باش يخرج لنا الصابون ديالنا كي بغينا. صافي دابا هاني حركته، نبقى كنحرك فيه حتى تيذوب داك الصابون باش يجيني ساهل. هي بشويه البنات راه طايب بزاف. صدقوني يا البنات هذا راه عن تجربه، تجربتونا اي حاجه تنجربها عاد كنخدمها معكم، راه رائع، كيخرج الحوايج غزالين. وغادي تشوفوا ان شاء الله المكونات اللي غادي نزيد عليه حتى هما راه كيبيضوا، كتكون واحد الرائحه رائعه وزوينه في الحوايج. دابا البنات غادي ندير ليه الفيلم اليمونتير ونخليه ليله كامله ونرجع معكم. السلام عليكم. الصابون ديالنا ها هو مني بقى ليله كامله. هانتوما انا غنحيد عليه الفيلم اليمونتير، ها هو كيجي على هذا الشكل، كيجي تيتقاد. هانتوما شفتوا كيتقاد، غنحركوه مزيان. صدقوني راه هذا الصابون راه كيجي رائع. هانتوما شتي تيجي. انا غادي نزيد عليه هنا كاس كبير ديال الماكينه اوتوماتيك. درت انا درت نيت اوتوماتيك اللي درت، هو اللي درت ديال الماكينه اوتوماتيك. اللي ما عندهاش الماكينه اوتوماتيك بغات عندها غير الماكينه العاديه، دير غير التيد العادي ديال الماكينه. هذا غندير هذا الكاس هو باش غنعبر الخل وباش غنعبر التيد، غنكبو كله وغنبدا كنخلطو. صدقوني البنات راه كيجي هذا الصابون رائع زوين وكيخرج الحوايج، وعرفتوا الخل حتى هو كيخرج. غنعمر هذا الكاس كله بالخل.
هانتوما غنزيد عليه هاد الكاس ديال الخل حتى هو، وغادي نزيد عليه ديكربونات الصودا حتى هي عرفتوها كتحيد الطبايع وكتبيز. غندير تقريبا واحد 2 معالق حتى 3 اللي درتو فيها راه من الاحسن. هانتوما شتو كي تتفاعل، شتو كي تتولي، هانتوما شتي كي تيولي. غنخليها وغادي نجيب دابا واحد البانيو كبير، غنزيد فيه 3 لتر اخرى ديال الماء باش تولي عندنا. زدت في الاول 2 لتر، درت 2 لتر، غادي نزيد دابا واحد 2 لتر اخرين هي 5 لتر. غنجيب واحد شي بانيو كبير ولا نقسم الخليط على حسب. غادي ندير واحد البانيو كبير. ها هو ملي درناه في هذا البانيو كبير، دابا غادي ندير ليه الخلاط الكهربائي. غنزيد عليه بعدا واحد 2 لتر ديال الماء اللي قلت لكم. غنزيدها غير من الروبيني، ماشي بحال الماء اللي درنا في الاول طايب، هذا غير من الروبيني صافي. دابا غادي نخلطو معكم بالخلاط الكهربائي على كبر الصداع ونرجع معكم. ها هو دابا الخليط ديالنا مني عقد. انا راه غندير ليه هذا المعطر عندي ديال العود، كتعجبني ريحه العود، غندير ليه هذا المعطر باش يخلي الريحه زوينه في الحوايج. هكا صافي وكنخلطو. راه طحنتو هانتوما شفتو كي تيجي، انا طحنتو. دابا غادي نجيب البيدو فاش غنكبو. دابا شفتو كي تيجي، غنجيب دابا البيدو فاش نكبو ونعاود نتوما الصابون ديالنا مني درتو في البيدو راه خرج ليا 5 لتر، وخرج ليا تقريبا واحد 2 لتر اخرى. راني غير ما درتهاش ما لقيتش شي قرعه فيها 2 لتر، بغيت نوري معكم بعدا. هذا ها هو راه 5 لتر، راه كيجي رائع، كيجي زوين وكيجي اقتصادي جدا. وانتم راه عرفتوا التيت ديال الماكينه اوتوماتيك كيكون دائما غالي. وكنتمنى ان هاد الوصفه اللي درت معكم اليوم، هاد الفيديو ديال الصابون درت معكم اليوم، ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساونيش باللايك وتفعيل الجرس وبارطاجيو الفيديو مع العائله ديالكم، وكتبوا لي كومونتير واش زوين ولا ما زوين. وشكرا ولهلا خطيكم.